اهلا بيكم حبايب من ليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنراجع واحد من التوبكس في الديابيتس، وعندنا طبعا موجود في البلاي ليست بتاع الانترنال ميديسن. لما ندخل في الموضوع الديابيتس في مجموعه فيديوهات، ده واحدة من المحاضرات وعاملين ريفيو كويشنز عليها وهنكمل كل محاضرات البطنة بإذن الله. هتبقى كل التوبكس فيه فاست ريفيو كده من خلال كويشنز على كل موضوع، عشان الواحد يراجع البطنة بطريقة لذيذة بعد ما يسمع الشرح. هنا عندي الريفيو كويشنز. أول سؤال فيها في الديابيتس هنا، الفوتوكواجيليشن فور دايابيتيك ريتينوباثي كان بريفنت بلايندنس. اعتقد كثير منكم هيوافقوني على كده، ولكن الجمله دي انا مش بسطاني قوي، حاسس في حاجه ناقصه فيها. انا عاوزكم توصلوا اللي ناقص فيها عشان تبقى جمله بيرفكت بقى كمان. عقبال ما اشرب رشفه من فنجان القهوه. كلمه early photocoagulation يعني حذاري ان نترك عيان الديابيتس واحنا we detected early changes في الريتنا بالاوفثالموسكوب او الاوبتومتريشن لقاها ان احنا نهملها. لا، ده تبقى كارثه، لان الايرلي انترفنشن هو ده اللي يقدر يمنع البلايندنس. كل ما نتاخر تصبح الامور اصعب، بقى ندخل في مشاكل كبيره. فالايرلي ريكوجنيشن والايرلي انترفنشن بالفوتوكواجيليشن can prevent blindness. That is يعني absolutely correct and important statement to know انها early. دي مهمه قوي. في حاجات الانترفنشن فيها الايرلي بيفرق جامد جدا. يعني في امراض كثيره وهنجمعها في مره، كل ما يبقى ايرلي انترفنشن بيفرق جامد. طيب، بروتينوريا ان دايابيتيك نيفروباثي بقى، مش ريتينوباثي، نيفروباثي بالكدني از بتزيد ولا بتقل بالاي سي انهبيتورز؟ هو دي طبعا سؤال يمكن كثير يعرفوا ان احنا بندي الاي سي اي انهبيتورز، انجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتورز، عشان نقلل البروتينوريا. بتقل فعلا البروتينوريا بيها، ولكن يهمني اشرح لكم الميكانيزم هنا بتاعها عشان نبقى فاهمين الداينامكس بتاع البروسس. هو في الديابيتس بيحصل هايبر فلتريشن انجري من الفلتريشن العالي، والبريشر بيعلى في الباومن سبيس، بيعمل بروتينوريا من البريشر العالي، يزق البروتين مولكيولز بالبريشر زائد، وبيعمل دامج في الجلوميرولاي. فايه اللي حصل؟ الانترا جلوميرال هايبرتنشن ده، البريشر العالي ده بيعمل دامج ويؤدي الى النفروباثي والدامجز اللي بتحصل في عيانين الدايابيتس. اللي بيحصل بقى ان الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتورز تعمل ايه؟ بتمنع الانجيوتنسين تو ان هو يعني يطلع، وبالتالي يقلل الافكت بتاعه على الفيسس. طب واحد يقول لي طب ما يقلل على ده ويقلل على ده، خلاص ما فيش فارق. يعني ايه ازاي؟ يعني تاثر ازاي؟ تاثر لان الريسبتورز بتوع الانجيوتنسين 2 موجوده اكتر في الافرنت ارتيول. ده افرنت واحنا داخلين كده، ده الافرنت اهو، ده اهو، وانت خارج اهو، وانت خارج المنع ده الافرنت. فالريسبتورز بتوع الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم موجود بتاع الانجيوتنسين، انا اسف، موجوده اكتر في الافرنت عنها في الافرنت، وبالتالي تاثير الاي سي اي انهبيتورز بيبقى اكتر في الافرنت ارتريول، يمنع الانجيوتنسين 2 انه يشتغل او يقلله، فيحصل فازو دايلاتيشن هنا اهوت، يحصل ارتخاء ويقل البريشر في الباومن سبيس. تخيلوا ده خرطوم مدخل ميه وده بيخرج ميه، فلو مجرد يعني كل ما اضغط على الخرطوم ده او الفيسل ده الافرنت، البريشر هنا يعلى. كل ما وسعه ريلاكس الافرنت ارتريول، كل ما البريشر يوطى، يقوم يقلل معدل الانجري في الكدني ويقلل البروتينوريا. فدي مهمه نفهم الميكانيزم ليه هو الاي سي انهبيتورز يعني ما بتاثرش على الاثنين بنفس الديجري. يعني ايه الفكره؟ انجيوتنسين 2 ريسبتورز موجوده بمعدل اعلى قوي في الافرنت ارتريول، وبالتالي الافكت بتاعها بيبقى مور سبيسيفيك على الحته دي، يدايليتد، يحصل الباومن سبيس البريشر فيه يقل الدامج اللي بيحصل نتيجه الانتراجلوميرال هايبرتنشن اللي بيبقى موجود، والهايبر فلتريشن العالي في الكدني اللي بيدامج طيب، ده سؤال لذيذ قوي. autonomic neuropathy in diabetic patients، معلش دي مش is associated with loss of this phenomena. في فينومينا هنا، ده الانسبيريشن اهو تلاقيها، وده هنا الاكسبيريشن، وفي فينومينا هنا. هل اوتونوميك نيوروباثي بتاثر على الفينومينا دي؟ انا هشرب رشفه من فنجان قهوه عقبال ما تجيبوا لنا الاجابه.
نعم بالتأكيد بتأثر عليها. يس الإجابة ترو، لأنه باختصار شديد جدا أنا لما أخد نفس انسبيريشن أهو ماشي، أو برضو طالع هنا الانسبيريشن ده اللي بيحصل إيه؟ الفينوس ريتيرن يزيد، يقوم الهارت بالأوتونوميك نيرفس سيستم ريفلكسلي يزيد الهارت ريت عشان يبوش شوية الزيادة، فبيحصل usually some level of tachycardia، حاجة بسيطة جدا مع الانسبيريشن، وتلاقي الهارت ريت رجع طبيعي في الاكسبيريشن. هنا في الاكسبيريشن فتلاقي اللي تشينجز دي اسمها ريسبيراتوري ساينس اريثميا، شرحناها في الاريثميا في الكارديولوجي، ارجعوا لك بلاي ليست الكارديولوجي فيها 50 فيديو 50 ليكتشر. هنا اهوت مع الانسبيريشن يزيد الايه؟ الهارت ريت، عشان انا بسحب فينوس ريتيرن كتير، ده ميديتد من خلال الاوتونوميك نيرفس سيستم، يحصل الفيجا اللي يقل يقوم يزيد الهارت ريت شويه عشان ايه؟ بوش شويه الدم ايه اللي رجعوا زياده مع الفينوس ريتيرن. هذا اللي تشينج الفاريابيلتي اسمها respiratory sinus arrhythmia. One of the important and early signs of a diabetic neuropathy ان انا الاقي loss of respiratory sinus arrhythmia، احط ايدي على البلس واقول للعيان خد نفس جامد عميق والاقي الهارت ريت ما بيزيدش معاها. فمعذره loss of respiratory sinus arrhythmia is an important issue، ممكن يبقى detect early autonomic neuropathy. طيب تعالوا هنا، الحته دي لذيذه قوي، يعني الحقيقه من اجمل الحتت في الميديسن كلها في تصوري، يعني بتجمع ما بين الاندوكراين دايابيتس والباثولوجي والنيورولوجي، جميله يعني هنشوفها دلوقتي ليه انا عجباني. Diplopia due to diabetic neuropathy is usually، انا عاوزكم تكملوا الكلمه دي من عندكم. الديبلوبيا في الدايابيتك نيوروباثي تبقى usually انا عاوز كلمه كده تتقال على طول في اي سؤال في اي امتحان في اي شفوي اسمعها، بس عقبال برضو ما ارتشف دي تكونوا جبتوها. جميل. ريفرسبل ديبلوبيا بتاعه الدايابيتك نيوروباثي، يعني لو جاء حاله يقول لك ده العيانه مش عارف حاجه و40 سنه وجالها ديبلوبيا، تقول لها ايه؟ ده من اشهر الاسئله حتى في المعادله الامريكيه الMRCP في المعادلات العربيه انها ريفرسبل. طب غالبا مع الديابيتس الموضوع هيخف ويبقى ريفرسبل. هو في ملحوظه جميله جدا في الموضوع ده، ان الثيرد نيرف بولسي اللي هو بيعمل ديبلوبيا فيهم في ده بيبقى معاه توزس وديبلوبيا، واحتمال العين ما يبقاش عنده ديبلوبيا عشان التوزس مغطي على العين، فالعين مش شايفه قوي، فهو شايف بعين واحده، لكن لو فتح العين هيبقى ديبلوبيا على طول. بس في حاجه مهمه قوي، ان في الثيرد نيرف بولسي لما ندرسه في النيورولوجي هنلاقي ان هو في بيوبيلاري دايلاتيشن، في ميدريز دايليتد بيوبل، يعني بيبقى دايما توزس وديبلوبيا ودايليتد بيوبل في الثيرد نيرف بولسي التيبيكال بتاعتها. اشمعنى ده انا ما ذكرتش هنا ان في دايلاتيشن في البيوبل؟ ليه قلت توزس وديبلوبيا بس هم المشهورين؟ تعالوا نشوف الحته دي اللذيذه دي مع بعضينا. انا عندي الثيرد نيرف كرينيال نيرف بيبقى البيوبيلاري فايبرز هي الصفرة دي، ادي كلمه اللي مترصعه بره على السطح بتاعه كده، مترصصه بره البيوبيلاري فايبرز، وبرده هنا هو اهي ده اكزامبل اخر مترصصه الاصفر ده بره. هو في نوعين من الدمج ممكن يحصلوا للثيرد نيرف هنا. واحد منهم انه يكون من بره كده لاي سبب، انيوريزم هنا زي الرسمه كده، او تيومر ضاغط مثلا ضاغط على الثيرد نيرف، ده اول حاجه هيلقطها البيبيلاري نيرف البيبيلاري فايبرز، وبعد كده هيكمل على الباقي. ده ما عندوش رحمه، بيضرب البيبيلاري في الاول على البيريفري، افتكروا بيبيلاري بالبي على البيريفري بتاعه الثيرد نيرف. فطالما على البيريفري باي حاجه ماس ليجن بيضربها الاول يحصل ميدريزس اهي دايليتد بيوبل، خلاص ده الاثنين ثيرد نيرف بولسي. ولكن في الدايابيتيك نيوروباثي لما تاثر على الثيرد نيرف في الفيسلز داخله بتسبلاي مينلي جوه هنا هوت الفازا نيرفوزا، فبيبقى فيها فاسكولوباثي في الدايابيتس بتاثر مينلي على السنتر، هو اللي بقى مش واخد البريفري ده، واخد دبل بلاد سبلاي، يعني واخد دبل بلاد سبلاي. فايه اللي حاصل؟ ان هو ممكن يسرفايف
وما يتاثرش. ده اللي بيحصل ان في الدايابيتك فاسكولوباثي او نيوروباثي التاثير بيبقى على الانر بارت اللي بعيد عن البيبيلاري فايبرز، لان البريفري ده اللي فيه البيبيلاري فايبرز ده واخد دبل بلاد سبلاي نوعين من فاحتمال ان هو يتاثر ضعيف جدا، ولذا بتلاقي عندهم ثيرد نيرف بولسي وتوزس وديبلوبيا وكله، ولكن نورمال بيوبل. فانا عندي حتى في ثيرد نيرف بولسي بنظره واحده الاقي البيوبل دايليتد، اعرف احتمال كبير ماس ليجن او حاجه ضغطه على البيبيلاري فايبرز من بره مأثره على طول على البيوبل، دي حاجه من بره. لكن لو لقيتها ان هي مش دايليتد يبقى البيوبيلاري فايبرز سبير زي الفل، وده في الاغلب حاجه فاسكولوباثي مأثره على السنتر عامله ثيرد نيرف بولسي، ولكن البيبيلاري فايبرز واخده دبل بلاد سبلاي ومش متاثره، وبالتالي العين ما فيش فيها ديبلوبيا. وده يفسر ليه انا لما ذكرت الحاله السابقه ما قلتش فيها ميدريازس او دايليتد بيوبل. فدي حته مهمه قوي. يوم ما الاقي في عيان ديابيتس حتى ان العين العين متاثره او البيبيلاري فايبرز متاثره، يبقى احتمال ماس ليجنز. يبقى هنا البيوبل is usually normal in diabetic neuropathy. in diabetic third nerve palsy البيوبل بتبقى نورمال. مهم قوي نعرفها. طيب سؤال برضو هام لينا كلينيكال. Clinical follow-up of diabetic patient should include the following tests. يعني لما تفولو اب العيان بيجي لك كل شويه وتتابع لازم تعمل التست ده اللي هو اللي قدامنا ده التونينج فورك. ده مهم جدا عشان بتست بيه الاجابه صح. يس اي هاف تو دو ات افري تايم يجي لي، لان ده بنديتكت بيه الفايبريشن سنس اللي هو one of the في عارفين في superficial sensations اللي هي البين والتمبريتشر في النيورولوجي، وفي deep sensations اللي هي الفايبريشن سنس muscle sense الى اخره. فهنا بالتونينج فورك دي انا بقدر اتست بالاختبار البسيط ده هو حاسس بالفايبريشنز ولا لا. if it is lost وده one of the earliest signs of peripheral neuropathy في عيانين الديابيتس ان loss of vibration sense. فمن الحاجات المهمه قوي ان انا ما اعديش عيان ديابيتس بيجي لي في الروتين فولو اب الا واعمل له التونينج فورك تيست عشان اختبر الفايبريشن سنس، لانه من الحاجات الانديكيتورز لايرلي نيوروباثي. مش لازم استنى يعني لما يضيع خالص، يعني كل ما بقى ايرلي يبقى افضل عشان نظبطه اكتر الى اخره. هنا سؤال لطيف برضو في الدايابيتس. the presence of this retina اللي تحت دي شايفينها in a diabetic person is an ominous sign. مرعبة. هل فعلا الكلام ده سليم؟ سليم. ليه؟ لان انا لقيت هنا في كذا حاجة فيها حتة كده. شايفين القطعة دي اسمها هارد اكسوديتس. وانس تلاقى هارد اكسوديتس في الريتنا بتاع عيان الدايابيتس دي بنتكلم بقى مش الايرلي بقى ونلقى ده ريلاتيفلي، يعني مش معناها العين ضاعت خالص، بس يعني اومينس ساين، ما هياش هزار، ما تتاخدش لايتلي. لو لقينا هذا المنظر هارد اكسوديت داخل الريتنا دي من الحاجات المرعبه في الدايابيتس، ولازم اخد بالي جدا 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 من هذا العيان، ودكتور اوفثالمولوجي يشوفه يتظبط السكر عنده الاعلى ليفل افضل حاجه الى اخره. فيبقى the presence of this retina اهي اللي فيها hard exudates in a diabetic person is an ominous sign. yes الاجابه دي وشايفينها مع بعض true. نعم ominous sign وجود hard exudates. في نهاية الفيديو ده أحب أقول لكم حاجتين في غاية الأهمية. أولا بالنسبة لمذكرات البطنة والكارديولوجي والشيست والجي اي تي والقصة كلها بتاعتنا دي وفوقها في ميد أطلس وميديكال ثيرابيوتكس وكلينيكال دايجنوزس من أجمل ما يمكن. كل ده موجود كبي دي افس دلوقتي. اللي عاوز يتابع بعد المحاضرات موجودة كبي دي افس الكترونيك بوكس، يقدروا يدخلوا على midlearn.us وانا حاطط اللينك تحت الفيديو على طول هنلاقيه midlearn.us او تكتبوها. هتدخلوا وتقدروا توصلوا للبي دي افس واللي عاوز يقتري حاجه منها يقدر يقتريها من خلال الانترنت. عندنا بقى حته مهمه جدا، ودي معلش خليكم معايا ثواني فيها لانها مهمه خالص. انا في مجموعه برامج رائعه نازل بيها قريب ان شاء الرحمن باذن الله، حاجه محترمه جدا جميله في الامرجنسي والميديكال براكتس وكيسز، خرافه باذن الله، تبقى حاجه حلوه قوي يا رب، بس ادينا الصحه باذن الله.
انا لاحظت حاجه، احنا عندنا 80% من الناس اللي عندنا سبسكرايبنج، ده جميل، نسبه غير عاديه، ماشي، والباقي بيدخل على طول على الميدلر بس عاوز اقول حاجه لكل السبسكرايبرز، انتوا قيمه السبسكريبشن دي مجرد انكم تقدروا تضيفوا كم كلمه وكم جمله في الكومنتس بس، مش اكتر، لا تعني ان اي شيء يوصل لكم. فانا النهارده انزل البرامج دي، هيبقى افيد للجميع اللي انترستد ان هو يضمن ان كل فيديو جديد يوصل له على طول بالنوتيفيكيشن، عاوز يشوفه ما يشوفوش براحته، لكن دي او يشوفه في وقت لاحق. عشان نعمل الموضوع ده لازم نمره واحد اللي مش سبسكرايبنج بيدوس الاحمر ده لحد ما يبقى ايه جراي كده ومكتوب اهو سبسكرايب. دلوقتي الاي دي بقى خلاص خلصت، انت سبسكرايب او انت سبسكرايب. ولكن المشكله مش في كده، ما قلنا ما بيوصلكش حاجه برضه، ما بيوصلكيش حاجه، لازم الجرس ده يحصل شيء فيه. ايه بقى اللي يحصل فيه؟ ان انا ادوس عليه الاول، ادوست عليه هيروح طالع لي 3 اوبشنز، 2 بيض كده ابيض وواحد اسود وفيه شرطتين، هو ده اللي هو اول ده كل النوتيفيكيشن توصل، يعني اي فيديو هيطلع منك يا ميدلر بامر الله هيوصل لكم ايه في النوتيفيكيشن على السيل فون على طول هتشوفوه. فنبقى متابعين مع بعض بقى، يعني عشان في اسئله وكويزز ونبدا ايه المهرجان الكبير باذن الله قريب. فالفكره العامه ايه؟ ان هو هنا هو كسبسكرايب دي لا تكفي ان يجي خالص، دي مجرد انكم تحطوا كومنتس، عشان يجي النوتيفيكيشن لازم تدوس عليها وتبقى سبسكرايبد اوريدي والجرس يتداس عليه، وبعد كده اختار اول لو عوزت، وعندي ان هو لازم يبقى قدامي الشكل ده، ان هو دي بالرمادي والاي دي سبسكرايبد اوريدي، وده لونه اسود وحواليه الشرطتين الصغيرين دول، هو معناه ان بعد كده لما ان شاء الله نضع فيديوهات على طول هتوصل لكم في النوتيفيكيشن، تقدروا تعرفوا انها ايه جهزت او طلعت على اليوتيوب، بدل ما الغالبيه كتير عمالين يسالوني الفيديوهات فين ومش فين، اهي مجرد انكم تدوسوا على الجرس ده وتختاروا اوبشن اول عشان يبقى ايه اسود وايه وفي الشرطتين دول، طالما موجوده قدامنا كده يبقى النوتيفيكيشنز بتوصل. والى اللقاء قريبا مع موضوعات جميله وجديده في عالم الانترنال ميديسين، اي سي جي، اكس راي، واسئله وامور اخرى كثيره قادمه باذن الله. شكرا جزيلا، باي باي.